السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في أول حلقة من سلسلة علمني كاب كات. في الحلقة دي هنفهم مع بعض واجهة كاب كات بشكل بسيط وسريع بدون أي تعقيد، عشان لو أنت أول ما تفتحه تعرف تمشي عليه من غير أي مشاكل. أول حاجة هنفتح كاب كات، نفكنا بقى من كل الزحمة دي وهنركز على حاجة واحدة بس، أهم حاجة في البرنامج. هندوس على نيو فيديو، هيظهر لنا كل الفيديوهات اللي عندنا على الموبايل. نختار الفيديو اللي هنشتغل عليه. طبعا دي وضع أساسي، دي أهم حاجة في البرنامج. هي قدامك التايم لاين للفيديو اللي احنا هنشتغل عليه لو عايز تستخدمه ولو عايز تعدل عليه. أول حاجة الإيديت، دي الأداة الأساسية من القصة الفيديو. بحذف أجزاء مع تعديل بشكل عام. أوديو، الجزء بتاع الصوت، أضيف صوت أو أستخدم الصوت نفسه في الفيديو. تكست، أضيف نص وأعدل عليه بس كله سطر. إفكتس، دي لو أنا محتاج أضيف أي مؤثرات تدي شكل احترافي للفيديو. أوفرلاي، لو أنا محتاج أضيف صورة أو فيديو فوق الفيديو اللي أنا شغال عليه. أوتو كابشن، ده لو أنا محتاج أضيف نصوص تلقائية تتكتب بشكل تلقائي بال AI تحت الفيديو اللي أنا مشغله. بكل بساطة حد بيتكلم في الفيديو وال AI يكتب الكلام اللي هو بيقوله. AI ميديا، الموضوع هنا بكل بساطة لو أنا محتاج أعمل صور أو فيديوهات بال AI وأستخدمها في الفيديو بتاعي. برضه عايز أغير شكل وألوان الفيديو وأديله انطباع خاص بيه. Adjust، عشان أقدر أتحكم في ألوان وسطوع وتباين وقت الفيديو. ستيكر، حط استيكرات ملصقات. كاب كات عنده مكتبة كبيرة فيها كل الملصقات اللي ممكن تحتاجها. AI أفاتار، لو أنا محتاج أضيف شخصية افتراضية أفاتار في الفيديو بتاعي. ال AI Aspect Ratio، دي لو أنا محتاج أغير أبعاد الفيديو حسب المنصة اللي أنا هنزله عليها. باك أضيف أو أعدل على الخلفية. وبكده نكون فهمنا الواجهة الأساسية في كاب كات بشكل سريع وواضح، وعرفنا كل أداة بنستخدمها ليه. في الحلقة الجاية إن شاء الله هنذكر كل أداة لوحدها ونشرحها ونطبق عليها عملي عشان الدنيا تبقى ماشية معاك واحدة واحدة.